مرة غدينا ثورة ماذا يقول قايد صالح يقولوا قرويس فإن كل يضرون مثل الجزائر ودي قري ورا شو كان ديك التاقي إلا وين هقلتي في عدان ذا زايلة اللي كان الغاشي ذاك قايد صالح ثيطيس في ثموت القبائل مازالوا يروى ثموت القبائل سلكره يخرا ثموت القبائل القدرانيس مريوفين امي خرا نقرن القبائل اللي تخدم ذي تزورا ما تفهم ذا شي يخدم يسولد يوكني توكس درابول تمرت نتمزيغ في سنة يرى الحبس الرشنا يرى الحبس ثيك التاقي نور تاقي قاعدم ذا شو اللي يخدم يبغى هذه سكوفر لونيام اللوزين تم قرحات لندي مرت القبائل يسعان نيك 1800 ترافايور اور ساعه طلابه قرويس دوت شاشي لونيام تيزي وزو توسن وينو كتخدم شحال برازني دبويا دكواني من قار ايزو ثيك التاقين يفكان لامر قايد صالح يفكان لامر المينيستر دي فينانس يوكني البنكان وتخدم راه نتساث لنيام نتساث ماشي البنكان اصدر نيدري من الحوايج جرا اصدر نيدري من ذا شو ذا بريد لاند ذا بريد نصواب ذا بريد ستان دروا مينيستر دي فينانس اتعدي البنكاكي باش كتساوي سي براين كيثنو تساوي ثيك التاكي قايد صالح يفكر لامر ريه المينيستر دي فينانس يوكني ولاش البنكان راه يخدم نتساث لنيام اشحال لي سوسيتي ناسيونال اللي نديه مثل الجزائر عطاش قلان اشو غير حلال لونيام يا كان يرى الحبس دايس عبد البراب لان في تيزين وكنا دي سنو الفوق يوث لوزين ارى يوين 100,000 بيرسون 100,000 الغاشي الا دي شومر رجون يراهن الحبس وكان تمول القبائل هذه عرضت دي سنكار ثيك التاقيت وراه ينطقي دار لونيام داش يستخدم لونيام ورتبويض ورقري وراه الحال انت هذا عسكري يا نو يسوارا لو كان يسوي ثيلي يخدم راه ثيلو فايقين اللي يخدم ومعنا الشغليس تيطيس تانا امثي طبوش نسولي تيطيس في ثمورة القبايل يبغى غادي يسنكر ثمورة القبايل يبغى غادي يروي ثمورة القبايل يبغى غادي يكس ثمورة القبايل ذي ذوك اللي يسعى نتساث تموراكم راه ينادي موت الجزائر قراكم راه ذات مثلا قراكم راه ندوكل ويقو يزمير تيخدم قلا لنا سوي يزمير تيخدم تم خنق يبغى غادي يخدم الونيام اي غير يموت القبايل خطر يكرا ثمود القبائل يبغى ثمود القبائل تبرك يبغى ثمود القبائل تفهم ديك المره اللي شومر دعو من يوكلني غادي لي وحجاج نتمس يوكلني الغاشي غاد بدون اميك رانا ذوياض يتساوي يكاث يلحو اميك راه غيبضو نكوني ذي زاير النظنين نكوني وراغيت الجميره هذا غيبضو لا معنى اي زايرين ندث اللام ذي وهران ذي عنبا ذي قسمطينا رثد البهلنون ذي النار ذاكيا شو اللي يخدم قايد صالح سير بلان ايكونوميك يمول القبائل قايد صالح il veut appauvrir économiquement la Kabylie pour réduire son influence politique خاطر تموت القبائل نتساثي كتسيلين تزوارا ديال ثنكرا وديغنا الى الخبر نظن ذاك قايد صالح اسمي يذكر الكراني لافافاس معنا الهضره في لافافاس باش ما يحموا كرطوش والهضره راه في لافاس بوسال دا بارتي مي بارتي نظنين وما لافافاس باش ما يحموا كرطوش في 1963 تسكينا كيما ولا ناضيك سنتيكيا كوديكس اما دي مول القبائل اما دي الولايات وين نظنين الا وين ثاقي سميس قايد صالح الا ضع عسكري وذا كيني دي لاين بي نساد بوحاره الا يوغا المينيستر دو لا سونتي خدم البطل اللي يموت القبائل قايد صالح اون طونك ادجودون يخدم البطل امريكان ذاكي ذي يموت القبائل 1963 الوغ ذا قتال ودو راح الساكيني يوكني ادي من اميكا راه دي سنكر ثمول القبائل وتيتصورني غاستيديا كان وتيتصور هذا السفل وتيتساوي ذا السفل قايد صالح ورتي بوبو مديان ذا سفل وتي بوشاد لي ذا سفل ادي كروكا تساوي ذا سفل وتيتصور هذا السفل خاطر نوكي مره نقعد مره نزال شكون نخدم ذي عقلين لا تمسى تاكي لونيام هاتشيفرو نغ الضوء سقرويس هذا يكس الشكاله كيني الشكاله كيني يكس يخدم الونيام باش كان تيسكوفر في يعني كاين عندنا لي فينانس باش تيسكوفر ايوا كني غادي يضروا وانا يظن دي مول القبائل لي فو كريي ني فيغفيسونس
en Kabylie afin de désolidariser la Kabylie du reste de l'Algérie. Eh bien, la Kabylie restera solidaire avec tout le peuple algérien et c'est un crime économique qui est en train de préparer pour la Kabylie. Je pense que nous sommes assez nombreux, assez conscients, assez disponibles pour justement empêcher que ce crime économique, que la Kabylie soit victime de ce crime économique qui n'a pas son pareil à travers le territoire national. دافد نور اسي شبانسا اهث ذا شو قلاقني وكذو ذا مزيغي وكذو ذا زايري اذ يخدم اسي شبانسا اللي يخدم وكذو ذا الجزائري سيمانيس اثن ولاد ثوران ديال ثمن تموت الجزائر مره سوغند باللي وكين مره باللي ذي مازيغني لان وكين بوض غرس ورجيني سنيني غنوض غير تمثالتي شبانتاكي تقرز مليح مليح ذا شو قليس حاسفه سحسفا إبارتيا أمكان مود كسنارا اللي ديبوتي نسن دي لابين خاطر ما قمنا كاكين الجهد إلا تسكني لابين أمكان رمي إبارتي ناقاكم راغي قلان وبعد لو اف اف اس لو ار سي دي لقد دكسن لي ديبوتي نسن سينا مي غنلقى بلي كل شيء اللي اونتي كونستيتيسيونيل داكشي نتراجعو غدكسن ذاغن أمكان رمي إبارتي ناقا ودو ديرنا راه تمسال تاكي لونيام إبارتي ناقا لا قاديلين أرثما اللونيام يوكل اللونيام ورتقريري برا يوكل اللونيام ورت سكوفور نرا ما كان كبغا تسكوفر قايد صالح يدو دي زمادي مع لي بارتي دوبوزيسيون لا دغان لا اف اف اس لا ار سي دي غادي يفدر ثمان سن اكدود ذي بدر ثمان لي بارتي مره معنا وذ يصلحن وزمينا راه غادبدل راه ثما وبارتي كيقارن بلي مازن ولا شي ثن دي ثمورتاكيني وين كاينين بلي ثم سلسله تمازيغ ولا شي تداكي يشبهني بارتي نيسين سلمن لي بارتي اسلاميست وقاكم راضي عذاوننا وقين زراتن اللي معنا راه هنكرن داك وزارين غرسن فلاسن وراه ذنوبا نسن انا كنت معاوني وكنا نستغضل لي فكرتي سنات ديجاج قيد صالح قيد ديجاج كنا حوايج جارة كنا نهضر نروح قيد صالح صاغدا كنا هي ديون صاغدا اللي جن صاغدا كل غاشي كيفاش سوا غيا نبدون كنا نلحو نحبس سارة ما تبغى ما تروح مروحات كنا حوايج جارة نايا ديون روحات لا تروح ما تروح ما قرغنا غانت فضلنا ديجري 40 كنا نهضر نروح حتى تروح نايا ديون مرحبا يسون قيد صالح قيد أي ديني غام كيشجع بن صالح أرما صار إني با بريزيدون